السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا لكم من جديد بعد ما طولنا الغيبة، ولكن راكم عارفين الصيف يلا كيجلسوا الوليدات، الانسان تيبغي يخرج في العطلة يدير صلاة الرحيم، وكان عندنا شي حفلات دابا نحاول ان شاء الله نشاركهم معكم. المهم انا بغيت نفيد المتتبعين المشاهدين ديال قناتنا، قناتي وقناتكم. بغيت نشارك معكم من اللحسة الصحراوية، يعني الانسان اللي بغى يديرها في دارو كيعرف المكونات اللي تيدير على يديه. انا كنت شحال هادي كنشريها ولكن ما كتقديش فيا شي نفع، كنحس كاين مقويات ولكن ما كتعطيش النتيجه اللي بغيت. المهم هادشي قلت نصاوبها انا في الدار ونوريكم المكونات اللي بغات ديرها في الدار ديالها، هي حره. المهم هنا عندي حب العزيز، هنايا راه مغسول ومسح مزيان حتى يكون فيه التراب ومنشف، هذا طحنته. عندي هنايا بالنسبه لحب العزيز خديت غير 10 دراهم. هنايا عندنا كيلو ديال اللوز، كيلو ديال الكاوكاو. هنا عندي هنايا الحلبة والحمص والعدس. درت لهم ديك الطريقه ديال التنبيت الانبات، كتنبتيهم كتبقاي تسقيهم بالماء وكتبقاي مره ترشي عليهم حتى كيبداو ينبتوا. دابا نوريكم الشكل ديالهم كي تيكون. هنا عندي كيلو ديال الزنجلان. هادشي كله ان شاء الله غادي نحمرو وغادي نطحنو قدامكم وتشوف كلشي. هنا عندي 10 دراهم ديال الصوجه، والكميه راه كتبقى على كل واحد على قدر استطاعته. انا درت كميه كبيره حيت بغيت ندير انا والاطفال ديالي. هنا عندنا التمر المعجون، هذا كاوبيل، هذا نيسلي يعني الحليب مركز اللي كيبغي الحلاوه. حنا بالنسبه للاطفال تيبغيو هادشي حلو، كنضطر اني ندير بحال هادشي بحال الناس اللي هادشي تيبغيو. نيدو 3 ساشيات، 3 ديال ساشيات ديال سيريلاك. هذا عندي هنايا سيرو ديال اللوز، سيرو سبور ديال اللوز. كاين ديال اللوز كاين ديال الرمان. واحد ديال يشوف على حساب الاختيار ديالو، سواء درتو ولا ما درتو ماشي مشكل، ماشي ضروري. ومهم انا هادشي كامل اللي كتشوفوا ديال المكسرات مع هاد الزرارع. حقه فكرتوني بالنسبه لحب العزيز راني ضفت عليه في الاخر حتى الزنجلان وحبه حلاوه. هكا كيكون منبتين. ملي كتنبتي الحمص والعدس والحلبه كديريه في شي هكا شي طاوه يكون فيها الزيف ديال حياتي، وكتبقاي طرشي عليها ولا ما عندكمش تكون فاصمه كاع كبيره، المهم شي زيف يكون منفس ونقي. وكتبقاي طرشي الماء، طرشي الماء كل نهار وتبيتيها هكاك، طرشي عليها تبيتيها حتى كتبقى تبان لك انها كتنبت وتكون شي بلاصه هكا مهويه. انا كتحطها 11 رجم حتى كتبقى تنبت، يبقى يبان لكم واحد النبيته كتبقى طلع بحال النباتات. المهم هنا بقيت كنسخن داكشي في المقله. هنا بديت نسخن اول حاجه، بديت بداكشي اللي كان منبت. ولكن انا كنقول من الافضل الواحد يبغي يدير هادشي يحمرو باش ينشف مزيان يذوب في الفران حسن، حيت انا كان عندي هنا فران خاسر، اضطريت انني نحمر كلشي في المقله. اما في الفران احسن، ما غتبقاوش كاع تقلبي بحاجه بحاجه وجهه تحمر جهه لا، يعني كاين شويه ديال الوقت وكيعذب. اللهم في الفران. انا راني حمرت هذاكشي اللي منبات، الحلبه، العدس، الحمص، الكاوكاو، اللوز، الصوجه. هنايا الصوجه. هنا عاوتاني غادي نحمر الزنجلان ما نحمروش بزاف، راه كتسمع ديك الطق طق طق كتعرفي بانه راه مزيان، راه تحمر مزيان. من بعد غادي نشدو هادشي كله اللي حمرناه وغادي نبداو نطحنوه. المهم انا هنايا راه كنت ديجا طاحنه داكشي اللي كنت منبته ومطحون. وهنايا ضفنا ضفت الصوجه، راني طحنت وتنكمل عاوتاني هنا في الطحين. المهم غادي نطحن كل حاجه بوحديتها وعاد نبدا نخلطهم نجمعهم كاملين في قصعه ولا بانيو. هو صراحه الا كانت الكميه كبيره من الافضل انك تجمعيها في بانيو باش ملي تكوني كتخلطي ما تبقاش طيح لك من الجناب. واصلا هاد الزرارع ولا بالنسبه للمكسرات ملي كتكوني كطحنيهم ما شاء الله ربي تيبارك فيهم كيوليو بكثره. من هادشي كله كتجي تشوفي انك الا صوبتي هادشي في الدار كيطلع لك اقتصادي وبكميه اوفر. بحال دابا اللحسه اللي كيبيعها ب 200 درهم واصله كاع حتى 300 درهم، وغادي تعطيك غير كيلو الا كان كامل. اما سبحان الله ملي كتصوبيها في الدار هاد 300 درهم الا مشيتي تجيبي هاد المكونات كامله راه غادي تخرج لك اكثر من كيلو. راه ما شاء الله كتخرج كميه كثيره. الانسان تيعرف شنو داير على يديه، لان اصلا حتى لمولات اللحسه ملي غادي تسولها تقول شنو المكونات غادي تقول لك المكونات، تقدر ما تقولكش كلشي، كتقول لك لا هذا سير المينا ما نقدرش نعطيك كلشي. وما تعرفيش واش فعلا نيت راه دايره هذاك الشيء نيت ولا لا، من غير لا كان شي وحده ثقه.
اللهم الانسان يديرها لنفسه، يعني ماشي شي حاجه صعيبه. وعاد ما شاء الله كميه كبيره، وانت كتاكل وانت مطمئنه عارفه شنو دايره فيها. حتى وليداتك الصغار كيقدروا ياكلوها. شتي هاد الخلطه ديال هاد اللحسه راه كتصلح للاطفال، تصلح للكبار، تصلح يعني للرجال، العيالات، المرضعات، الحوامل، يعني الحمد لله ما فيها حتى شي ضرر وكلها طبيعيه. وما شاء الله يعني عن تجربه، الناس سبحان الله العظيم شي تقريبا سيمانه، ما بين سيمانة 10 أيام. تزاديت على بجوج كيلو، وديك الساعات أنا مازال راني كنرضع. ومع ذلك ما شاء الله بدات تعطي في المفعول. يعني بلا رضاعة راه الخير والبركة. كتعرفي يعني المرأة من بعد، يعني في الفترة ديال الرضاعة كاين النوع اللي كتجي مع الرضاعة كتزيد، وكاين اللي كتنقص. أنا من النوع اللي كنقص، يعني ضروري خصني آه، هكا المكسرات قوتات يعني صحية، تكون شي حاجة ديال الدار، نعرف راسي شنو كندخل الجسم ديالي. المهم هنا راني كنخلط كلشي كاع المكونات كنخلطهم هنايا، كاع داكشي اللي طحنت، وتنزيد عليهم التمر المعجون. كنزيد عليهم التمر المعجون، وزدنا كذلك ساشيات ديال الحليب المجفف نيدو، وزدنا كذلك سيريلاك. المهم انا راه لاحظتو هنايا قلبت داكشي اللي كنت دايره في القصعه، انا قلبته هنايا في البانيو، لان القصعه ما كفاتنيش. تبارك الله ما شاء الله، انا ما توقعش هاد الكميه كلها الصراحه. انا كنت عواله غادي نجمع داكشي كله في القصعه، الساعه بالي داكشي كتير، يعني ما تخلطي في القصعه بقى يطيح لك في الجناب غادي يكرفس لك سطح العامل. اللهم في البانيو احسن. هنا راني قطعت التمر المعجون، من الافضل يتقطع طريفات عادي تخلط، حتى هو تيبقاش يكون مجموع بزاف. هنايا ضفت كاوبيل، هادشي كله اللي كتشوفوه راه كيزيد في السعرات الحراريه، وتتكون السعرات الحراريه ديالو عاليه، وهادشي اللي كيكون محتاج الجسم ديالنا باش يزيد في الوزن. هادشي من فوق يعني التغذيه ديال النهار. انا زدت نيسلي. ايوا بالنسبه لهذا فاش نخلطاو داكشي، المهم راه نتوما كتشوفوا التخليط اللي كنخلط، نزيد عليه انايا سيرو سبور، وحتى صافي كتبقاي تعجنيها هكا بحال كتعجني السفوف، حتى كتجمع لك وتجانس لك. يعني كتشوفي بان الخليط كله تجانس. حنا هنا درتها في قرعه باش تشوفوا كمثال. من الافضل يداروا في قرعه ديال الزجاج. قرعه ديال الزجاج كتحافظ على ديك السخونيه ديال المكونات، كتبقى مزيانه. ايوا هذه هي الخلطه ديال شي تبارك الله ما شاء الله. هذه غير قرعه، ها انتم قرعه تبارك الله ما شاء الله. القرعه هذه راه كتهز كيلو. انا خديتها من مولات اللحسه فاش كنت شريتها، شريت كيلو هذا، والثمن ديال داك الكيلو انا صوت به هذه الخلطه كامله هي في القرعه. ومازال في البانيو خير الله. والله الا تبارك الله خرجت لي عليه 5 كيلو ونص تقريبا، غادا 6 كيلو. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال، كتاخذوا معلقه من مور كل وجبه، واللي بقيتو زياده يعني في اسرع وقت كتاخدي 2 معلقات بعد الفطور، من بعد الغداء، من بعد العشاء. وراه مذاقها بنين غادي يعجبكم. وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ما تنسوناش من اللايك والاشتراك.